You're such a fucking hoe, I love it. I know you like it more, I love it. I fuck you when I'm bored, I love it. I cried when she's a whore. I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden. ازيكم نسمع بلعبة ماينكرافت. عارف الهبل ده دلوقتي نكمل بقى. اوكي اللي انا شايفه بيلج اوت بوست، يعني في هنا قرية. لورين بعد روح فاير بروتيكشن جولد مش ابيض. ايه كل ده انا محظوظ جدا، انا محظوظ جدا. امبريكنج 3 كمان، فلينت اند ستيل كمان. ده الحظ مولع عندي. قلت الشيست بالمرة اتوم وبلوك جولد كمان. اوكي ده فاضل 500 بلوك عشان افهم. يلا بقى، في ايه بقى نعمل ايه؟ ملاقي قرية هرجعلكم. يعني في يوم هيهاجموا ويبقى هيحصل ريد وهتبقى ليلة. هذا مطلق 500,000 مرة. المفروض احبها ابقى عليا. ايوه اعمل باكت بقى واجيب لبن عشان ايه مش ناقص. مني في برجر اوت بوست، يعني اكيد في قرية. ما تقنعيش، ما تقنعي يلا ده مع درس، ده مش ناقص هنا ده. والله هرجع المكان، او ممكن يكون في لحظة ابوست او ابوست مين بس عشان حماس مش ازاي الهبل. اوكي يلا نروح عند القرية، نروح المكان مناسب عشان نعمل فيه البيت. لازم نجمع. يلا عشان اوف يلا انا عملتي خلي اعمل الترشات كده عشان لازم اعملها. يا رخم يخرب بيتك، يخرب بيتك. تعالى يا سكيلتون يا رخم، يا ارخم سكيلتون في التاريخ. موت يا رخم. نم. يلا خد السرير الرخم معفن. لازم فيديو جديد ده بعد الرجعة. رجعني يا رخم. انا بلف حوالين نفسي. انا كنت في المكان ده. طب خلينا نروح قدام عشان انا زهقت جدا. زهقت جدا. لازم انا لازم هنزل. مش عاوز اضرب كور. يلا ونهي المياه. اوكي طلعنا شوية اكيد. يعني المستنقع ده رخم، مش بحبه خالص. ارخم مستنقع في التاريخ البشرية واطول مستنقع. مستنقع الاحلام ده ولا ايه؟ يلا اطلع.
افتكرت ده سكيتش انا وكيبر بصراحة. الوردة دي الغريبة اللي أول ما أشوفها في حياتي، وشجرة في المية عادي، ومشروم في المية عادي عادي، خارقين للطبيعة. ده الشجر اللي في المية أكتر من الشجر اللي موجود برا المية. يلا بقى اخرج من المستنقع الرخم. مش بحب الشجرة اللي طول 2000 متر ده. واو كأنه فيلم. لك ده عشان كل ده شجر مثلا. بكره المستنقع بسبب الشجر. يعني مكان رخم، مكان رخم أرخم منه مشفتش. المستنقع مكان أرخم، الشجر أرخم بكتير. أنا عاوز مكان يكون فاضي. كنت في مكان فاضي وشفت المقر بتاع البرجر الأشرار، وشفت مش شفت حاجة، شفت شفت كل حاجة. ايه ده؟ كل ده ما شفتش القرية. طب ليه؟ والشارع عمال يعمل خامة. يلا وي نور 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 يا اخي ما عندك حديد يشيل حديد يشيل اخوي عامر اركب الخطره ولا لا يا بخ الله. كفاية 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 خلاص. ايه ده؟ مش ريندو ايه؟ مطر اللي هيجي باندا. هعمل ايه بالباندا معرفش بصراحة. هبل. لسه عامل سكرين شوت للصورة اللي أنا عملتله تاني. باي باي قتلته.